روحك جميلة وجوهرك صليت علي وأمنت بي ولا أي شيء تتغيرك. أبو بكر قال أنا مش هقول لو يضربوني بالنعال، ما تطمنوني عالرسول بعدها هسأل عالعيال. قال النبي في أزمتي أبو بكر يرحم أمتي، حرر بلال من ما الحلال وكان رفيق في هجرتي. يا إلهي يا رب الحرم أبو بكر ما سجدش لصنم، يفتي رسول ويفتدي من روحه بي في ذي الكرم. في الغرنبينا يطمنوا ويصدقوا ويستأمنوا، ينصرني ربي وينصروا ولا تيأسوا ولا تحزنوا. يا أبو بكر كان قلبك نضيف فرح الرسول بإسلامك، كان نفسي أكون زيك عفيف وأعيش معاك في أيام.